بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الله الله الله. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب فيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين. وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين. الله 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 الله. وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. ما شاء الله. برافو برافو برافو. وأنتم فيها خالدون. ما شاء الله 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 الله. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. برافو برافو. ما شاء الله ما شاء الله. احسنت ما شاء الله. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة. ما شاء الله عليك. ما شاء الله ما شاء الله. لكم فيها فاكهة كثيرة. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. لكم فيها فاكهة كثيرة من